هلا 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 والله. اليوم شو عندنا؟ اليوم عندنا شغلات كثيرة. اليوم هو فيديو عن شو بعرفني، حفلة عن حفلة شو بعرفني. المهم هيك جمعة، لا هيك أوضح الإضاءة. جمعة لأني إن شاء الله بعد يومين مسافر على فرنسا بغير رجعة من هذه الجزيرة. بس شوفوا لي الشيف، الشيف مش عامل مين هون، ما حدا، أنا عم بصور. معلمنا عم بيظبط العوامة، والله ما توقعنا تزبط، بس زبطت، زبطت كثير. مع الشيف بولين، نعرفكم على أول مرة بولين. مع الكريب، هلا والله. I take a picture after. Okay، هاي هون التجهيزات كلياتها، حنحطوا الاغراض. القعدة هون تمام، وهون كم ساعة بقى؟ تقريبا بقى الساعة ساعة وممكن ببلشوا الناس. طبعا هون هيك القعدة، وبعد في هاي الحديقة نجهزها ونظبطها وهيك. يلا بنكمل بس ليجوا الشعب ونظبط الطاولة. حيو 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 الشعب. ناجم فيديو بيقطع. طبعا تحديثات، جهزنا الطاولة، جهزنا كل اشي، بس لنرجيكم العوامة والشاب مشعل. حيو الشيف حبيبي، لك والله وعراسي. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي العوامة، دائما عم بنسى. يا عيني يا عيني، شوفوا لي هالصحن. الله، القطرات، الكريبات طلعوا خربانين. شوفوا لي هيك، يا ويلي. الله الله. طبعا شوفي هون زيتون وما بعرف شو الثالثة وجبنة. المهم شو؟ كافيار، في كيوي كمان، لا افوكادو. تمام، ايه بكفي هلا، بعدين بسلم عليك. C'est bon tout؟ Okay، c'est bon. هلا والله بالشباب، يا هلا. حيا الله والله وعلى راسي يا شباب، ان شاء الله هيك على اقبالكم. ان شاء الله نشوفكم هيك بفرنسا. Bon voyageur, j'espère que tu vas arriver bientôt en France. لك والله والله وراسي يا حمزة حبيبنا. Bon courage. لا لا ما زبط هيك والله. هاي الكل مبين، هاي فيديو. لك والله يا شباب شرفتوا، وان شاء الله هيك عقبالكم ونرجع نجتمع بفرنسا. هلا والله وراسي. الله يسلمكم، ان شاء الله هيك عقبالكم نرجع نجتمع بفرنسا. مر هلا والله مو لك هاي والله. حيو حيو العمور. سيبو. حيو حيو. حيو حيو حيو. عم بعمل حالي محترم قال يعني. رح ضلني اكل لحتى نوصل ان شاء الله احط ال mask. بس استغربت انا الطبق الرئيسي تبع الجورج كتير طيب. ما حاله لما طلع هون بسكوت. هيك نجرب. الريحة. تم تجريد كل شيء.